حجي شلونك؟ شنو وين ما وين؟ والله بالمزرعه. قلت لك انا حبيت لوحده. يا هي. من جيراننا. شو هاي صاحبتي؟ شلون؟ صاحبتي هاي شيخ. لا عمي صاحبتها هاي وانا ريتها وهي تريدني. لا عمي هي تريدني وانا ريتها. صاحبتها. انت شلون تقول لا هيك؟ انت ما شلون تقول هيك؟ انت ما اقول لك احنا لا، عيالي. لا، لا، عيالي. لا، لا. احنا نروح للفريضه. ايه. نروح الشيخ طرقاعه موجود ونفرض عنده نشوف ايش يقول. هاي. يا الله شيخنا الله يساعدك شيخ. يا هلا ومرحبا. والله حياك الله الله. شيخ شلونك شلون صحتك؟ شو اخبارك؟ شيخ انا جايكم موضوع. قول. والله حبيت لوحده بالمنطقة وطلع صديقي يحبها. ان شاء الله خير، قول اسمك. وانا جاي لي واذا كنت راهمها لي. شلون يعني؟ هاي كرامية. ايه. وقلنا ليش عيب؟ شوف، اول وحده انا شيخ عشيره، خوش؟ صحيح. ايه، وانا ما ابي حظ بختي، خوش؟ شيخ هاي العشرة ترجحها وتروح من حيث ما جيت. يلا قوم اطلع من الديوان يلا. صحيح شيخ مشكور. قوم لا غدرك. يا الله. احنا اليوم نروح للشيخ. نروح والله للشيخ. حلال. لا هو الشيخ الشيخ طلع بعد موجود. يلا. شيخ الله يساعدك. حياكم الله، هلا شلونك؟ وسهلا. عبد الله حياكم شيخ. الله، يا هلا ومرحبا. شلونك شيخ؟ شلونكم؟ قولوا امر خدمة. جاي لكم موضوع شيخ. قولوا. ان شاء الله. قولوا ان شاء الله. لا، ما إن شاء يرد الله الا خاطر طيب ان شاء الله. قولوا، سمعت انا بهاي السالفة. إيه، جاك. ايه، جانا مشعيط والدمع يضل بيكم. قولوا هسه شنو المطلوب؟ المطلوب على مود تفضحنا. احفظها لكم. إيه. زين، انت اسمك معيط. ايه، البنت شايفها؟ لا. والله بالمزرعه لاقتني وجه بوجه. يعني بس تلاقوه وجه بوجه. بس وجه بوجه. خوش. انت شعيب؟ شيخ والله انا بالمحل وهم بس لا. يعني لا تعارف ولا لا. شيء. لا لا. بس لا. انت اسمها ما تعرف. لا. ما تعرف. اي بس حب منا ولا. سهل. هسه انتم شو تسوون؟ تروحون لاهلكم. اي شيخ. انا شورا البيت وان شاء الله ارد لكم الصافي. هاي هيك. قوموا توكلوا على الله. يلا شيخنا مشكور. حياكم ماشي. الله، يا هلا ومرحبا، انا خادم. خادم الحسين. حياكم الله، يا هلا والله. هلا هلا بنيتي، حياك الله، شلونك؟ وين بنيتي؟ انا جوني ليش شعيط ومعيط، وانا حسب ما اسمع انتم متعارفين عليك يردونك، فانا اريد اعرف قرارك شنو؟ يا شيخ ما اسوي؟ لاشوف انا اسوي. يعني هو شعيط خوش ولد، بس معيط شوية، يعني مصلحتي اقوى وهو يفيدك، انت ترضين بيه. شوف انا اسوي. يلا سهل، الله كريم. يلا ابوي توكل انت هسه، قوم روحي وانا احل هاي السالفة. يلا سهل. شيخنا قواك الله. حياهم الله. مساء هلا ولدي، يا هلا الخير. مرحبا. والله شيخ بعد مساء. تدروني. لا لا شيخ. انا شوي بعد كبارك ما اقدر اقوم. وين؟ قواك الله شيخنا. الله يقويك. شلونك؟ الله يحفظك. بعد انا هم تعذروني. براحتك. مو مثل قبل. كبرت. إيه، كبرت انا. قبل الباخرة حطها هنا واروح بيها، بس بعد شو تسوي؟ هسه ابوي انت تقوم تتوكل، ما لك شيء يمي. هاي يا شيخ. اي توكل على الله، حياك الله، هلا بيك ولدي، يا هلا بيك. في شيخنا سولف. انت ابني. سولف شيخ. البيت قلت لي، والبيت هي هم معجبه بيك وقالت انت تشوفه سوي، بس انا احب المعيط. والبيت قالت انا احب المعيط. خير ان شاء الله. اي، وانت هم خوش وليد والله ودي يا ومرتب شيخ. وحليه. الله ودي. اي، فان شاء الله جيب عمامك واهلك وكم يوم تجون تخطبون ان شاء الله. انت موجود ويانا شيخنا؟ ان شاء الله انا إن شاء الله. موجود بقوة الله. ان شاء الله. يلا حبيبي قوم. يلا شيخنا مشكور. حياكم الله. بعد ابد عذروني انا براحتك براحتك. ما اقدر اقوم. براحتك براحتك. بعد هاي المفاصل وطرقات السودي. براحتك. حياك الله، هلا بيك ولدي، هلا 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 بيك ولدي.